بنتواصل اكيد مع كل مشاهدينا في كل مكان. تحدثنا عن الفنان عثمان حسين، ومره اخرى نذكر بان الفنان تعاون مع مجموعه من الشعراء السودانيين من بينهم مستر دوليب، وهو احد الشعراء المتخصصين في كتابه قصائد الاغاني الخفيفه، وقدم له اغنيات مثل اللون الخمري ومسامحك يا حبيبي وما بصدقكم، والشاعر محمد يوسف موسى ومن قصائده لعثمان حسين الدرب الاخضر و تسابيح. وغنى عثمان حسين للشاعر زين عباس عباره قصيده اوعديني، وللشاعر علي محمود التنقاري قصيده كيف لا اعشق جمالك، وقرشي محمد حسن صاحب اغنيه الفراش الحاير، وعبد المنعم عبد الحي ناس لعلى، وعوض احمد خليفه ربيع الدنيا، وحسين بازرع الذي كان واحد من ابرز الشعراء الذي تغنى لهم الفنان عثمان حسين بقصائدهم، وكتب اكثر اغنيه رواجا كما غنى لشعراء اخرين مثل مصطفى سند وصلاح احمد ومحمد صالح وغيره من الشعراء. نستمع لهذا اللحن الفنان عثمان حسين لكن بصوت الجميله والفراشه التي تتمتع بصوت مختلف وتكنيك مختلف في الاداء، نانسي عجاج مسامحك يا حبيبي.